السلام عليكم. هذا بحر النجف من هناك، هسه ما شاء الله البساتين مغطيه الوضعية. صعدنا فوق هاي التلة، هذا بحر النجف. سلام الله على امير المؤمنين. ذكرى انا ومهيمن وجاي صور. هذا الترتيب، نقصكم ونقص تواجدكم ما شاء الله. شوف هنا النخيل. ابو علي لا تدهرب. هنا ابو علي قبل لا يدهرب. هاي ترتيب كنا يعني المفروض هذه يعني يكون اكو لها اهتمام، للاسف الشديد حالها حال ذيك، فشي نرتب وينحت بيه بصورة لطيفة. وين راح يا ابوي؟ تعالوا لي. شوف هنا. تعالوا ابوي.